حمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجري. يا ربي صلي وسلم وبارك على صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، من جسمه معطر مطهر منور، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب على اللوح والقلم، بدر الدجى ونور الهدى ومصباح الظلم، جد الصبيحين وابن الذبيحين، سيد الكونين الحبيب الزين قرة العين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما.